اهلا بيكم في قناتكم معلومات كواي. في حلقة النهاردة هنتعرف مع بعض ازاي نزيل بقع الكلور من على الملابس بطريقة سهلة وسريعة. في حلقتنا النهاردة هنستعرض مجموعة من الحلول نقدر نزيل بيها بقع الكلور من على الملابس، وهوريكم عيوب كل حل فيهم وايه افضل وسيلة نقدر نزيل بيها بقع الكلور وتكون فعالة ومفيدة جدا بالنسبة لنا. هنشوف مع بعض ازاي نحل مشكلة بقع الكلور الموجودة على الملابس. بس قبل ما نبدأ حلقتنا النهاردة، يا ريت اللي ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس عشان توصل له كل فيديوهاتنا الجديدة. ويلا بينا نبدأ حلقتنا مع بعض. النهاردة هنستعرض مع بعض أفضل الحلول لإزالة بقع الكلور من على الملابس، وهنشوف عيوب كل حل فيهم هيبقى عامل إزاي، وإيه أفضل حل علشان نحل مشكلة بقع الكلور الموجودة على الملابس. احنا دلوقتي هنشوف مع بعض تأثير حبر الختامة على الهدوم عامة. أنا دلوقتي جبت حبر الختامة وبدأت أستخدمه على الهدوم زي ما انتوا شايفين كده. ألاحظ إن بقعة الكلور فعلا تم تغطيتها من خلال حبر الختامة، ولكن الحل ده مقدرش أعتمد عليه. ليه؟ لأنه بيسيب لي زي علامة ما بين لون الكلور اللي احنا غطيناه وبين لون النسيج، يعني في اختلاف ما بين لون النسيج وبين اللون اللي احنا استخدمناه علشان نغطي بيه بقعة الكلور كمعالجة وكحل لمشكلة بقع الكلور. فده ما اقدرش اعتمد عليه. ليه؟ ده زي ما انتوا شايفين بعد ما حطينا حبر الختامة على بقعة الكلور، الاحظ ان في علامة ظاهرة دايرة كده على الهدوم، عامله لي زي سبوت كده هالة على الهدوم. وخلي بالكم يا جماعة ان انتوا حتى لو استخدمتوا حبر الختامة ونشف معاكي، حتى بعد ما هينشف هتفضل برضو ان في اختلاف ما بين لون النسيج وما بين لون حبر الختامة، فهيسيب لي زي سبوت كده على الهدوم. وده طبعا حل غير منطقي، ما تقدريش تخرجي بالهدوم دي لانها كده تعتبر معابة برضه. ده اول حل. استخدام حبر الختامة بيعتبر حل مرفوض، على الرغم من انه غطالي بقعة الكلور تماما عن الهدوم، الا انه معالجليش المشكلة لانه ساب لي زي بقعة على الهدوم، وفي فرق في اللون ما بين لون النسيج ولون حبر الختامة زي ما انتوا شايفين كده. حتى بعد ما هتنشف البقعة هتفضل سايبالي نفس العلامة، فده برضو حل مرفوض. زي ما قلت لكم كده، هو ما عمليش التغطية بالشكل السليم لان في فرق في اللون ما بين درجة لون البلوزة وما بين درجة لون حبر الختامة او المنطقة اللي تم معالجتها. لما بحثت تاني على حلول تانية لمشكلة معالجة بقع الكلور، لقيت الناس بتقول عن طريق استخدام حبر الماركر. فجبت حبر الماركر وبدأت استخدمه على بقعة الكلور. لقيت ان حبر الماركر مش بيغطي لي بقعة الكلور، يبقى قلم الماركر ما بيغطيليش بقعة الكلور بالقدر اللي انا عايزاه او بالقدر الكافي، وبتفضل البقعة ظاهرة. فبالتالي الحل ده كمان يعتبر حل مرفوض. يبقى ده اول حل استخدام حبر الختامة، وتاني حل استخدام قلم الماركر. تالت حل هو استخدام الالوان الاكليريك. على الرغم من ان الالوان الاكليريك بيعتبر حل مناسب لان فيها كل درجات الالوان اللي انت ممكن تكوني محتاجاها، الا ان الحل ده برضو معالجليش مشكلة بقع الكلور او ما غطليش بقع الكلور الموجودة على الملابس بالشكل اللي انا عايزاه او بالشكل المناسب. برضو هتفضل في اختلاف ما بين درجة لون النسيج ودرجة لون الالوان الاكليريك اللي بتغطي بقع الكلور. انا دلوقتي هستخدم الوان الاكليريك علشان نشوف مع بعض هل هو مناسب في حل مشكلة بقع الكلور ولا لأ. انا هوريكم عملي وانتوا عليكم ان انتوا تحكموا. اهو هبدأ اجيب شوية من الوان الاكليريك على نفس درجة لون الهدوم. يعني هي مثلا هدوم سودة، انا اخترت اللون الاسود. هبدأ اغطي بقعة الكلور الموجودة على الهدوم بالوان الاكليريك. هلاحظ ايه بقى؟ هلاحظ ان هو غطالي فعلا البقعة بتاعة الكلور، ولكن هو ساب لي اثر على الملابس. بكده هنلاحظ ان حبر الختامة سايب اثر على الهدوم، كمان قلم الماركر سايب اثر على الهدوم.
كمان الألوان الأكليريك سايبة أثر على الهدوم، فبالتالي الحلول دي كلها تعتبر حلول غير مرضية وغير مجدية خالص في معالجة مشكلة بقع الكلور عن الملابس. يبقى كل الحلول دي هي ما ادتنيش النتيجة اللي أنا محتاجاها. طب حد هيسألني، طب ايه الحل؟ ازاي نعالج بقع الكلور من على الهدوم بطريقة سليمة؟ الحل العملي والسهل والسريع لمشكلة بقع الكلور من على الملابس هو استخدامنا لصبغة الهدوم. صبغة الهدوم يا جماعة اولا سعرها رخيص، مش مكلفة. تاني حاجة، لو انت عندك التيشيرت بتاعك عزيز عليكي ومش عايزة مثلا تفرطي فيه او مش عايزة ترميه، تقدري تستخدمي صبغة الهدوم. صبغة هي الحل الفعال لمشكلة بقع الكلور الموجودة على الملابس. هنشوف دلوقتي مع بعض ازاي هنستخدم صبغة الهدوم على الملابس علشان نزيل منها بقع الكلور ونرجع الهدوم للونها الطبيعي. الطريقة الصحيحة بقى لصبغة الملابس في البيت، هجيب طبق عندي، اي طبق قديم عندي، تمام. هجيب مية مغلية وعليها معلقة من الملح وعليها معلقتين من الصبغة. يبقى مية مغلية عليها معلقة من الملح ومعلقتين من الصبغة، وهبدأ انزل بالهدوم بتاعتي اللي انا عايزة اصبغها في قلب المية المغلية دي، وهسيبها لحد ما المية تبرد عليها. هسيب الهدوم بتاعتي اللي متعابة بالكلور او اللي انا عايزة اصبغها دي في المية المغلية بتاعت الصبغة دي لحد ما المية بتاعت الصبغة دي تبتدي ان هي تبرد خالص على الهدوم. هبدأ بعد كده اعمل ايه؟ انا هنزل بالهدوم بتاعتي اللي انا محتاجة اضيع منها بقع الكلور الموجودة عليها في قلب الصبغة بتاعتي، وهسيبها لحد ما المية تبرد عليها. لو المية مش كافية بتزودي نسبة المية علشان تبقى قطعة الهدوم بتاعتك تبقى متغطسة في قلب المية. يبقى لو احنا محتاجين مية تاني بزود المية وبزود برضو نسبة الصبغة، بدل معلقتين ممكن احط معلقتين ونص او 3، وبسيبها في قلب المية المغلية اللي فيها الصبغة. بسيب الهدوم لحد ما تبرد خالص عليها المية المغلية. بعد كده بعصرها وببدأ انشرها. بعد ما بنشرها وبتنشف هنيجي للمرحلة التانية. انا كده جبت لكم جميع الحلول لمعالجة مشكلة بقع الكلور الموجودة على الملابس، وجبت لكم عيوب كل حل فيهم. زي ما قلت لكم حل استخدام الصبغة بتاعة الملابس هو افضل حل علشان نرجع هدومنا جديدة ونعالج مشكلة بقع الكلور الموجودة عليها. ده شكل قطعة الملابس بعد ما صبغناها. هنسيبها لحد ما تنشف. بعد ما صبغنا الهدوم باجي للمرحلة التانية، وهي بجيب قطعة من الشبة او معلقة من الشبة وبجيب مية مغلية في نفس الطبق اللي انا صبغت فيه الهدوم. ببدأ احط المية المغلية مع قطعة الشبة وببدأ ادوبهم كويس جدا، وبنزل بالهدوم اللي انا صبغتها ونشفت معايا، بنزل بيها مرة تانية في المية مشبة. وبعدين هنيجي لمرحلة تثبيت اللون. هنجيب شوية من الخل، نص ازازة خل، هنجيب نص ازازة خل وعليهم مية عادية من الحنفية، وهبدأ أنزل قطعة الملابس مرة تانية في المية أم خل، وهسيبها لمدة يوم كامل في المية أم خل علشان يثبت لي لون الهدوم فما تبهتش معايا. ده الشكل النهائي لقطعة الملابس بعد ما صبغناها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بقعة الكلور اختفت تماما من على الملابس وتلاشت نهائيا، وده الحل العملي والسهل والسريع لمشكلة ازالة بقع الكلور من على الملابس بطريقة سهلة وسريعة. في النهاية لو عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوش تضغطوا لي لايك والاشتراك في القناة، اضغطوا سبسكرايب ليصلكم كل جديد. باي باي.